بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بمتابعي قناة الشمولية. كما وعدناكم دائما أننا سوف نقوم بتسجيل مقابلات في مختلف ليلين ديال راي لوبيز. الأمس شفنا لا لين ديال بتيروك، اللين اللي تأخذ بها بي دي بلون سيسيس وتتبعها بتيروك. الآن غادي نشوفوا لالين آخر اللي هو لا يقل أهمية، اللي هو بي بلون سيسيس كافاليي بلون او 5. يعني هذا هو اللي غادي نشوفوا. هذا هو الراي لوبيز كما تشوفوا. او 4 او 5 كافاليي اف 3 كافاليي سي 6 بيشوب بي 5 ا 6. أمس شفنا أنه في المقابلة السابقة شفنا أنه دي برون في حالة بيشوب برون كافاليي. شفنا الحالة اللي دي برون سي 6. الآن غادي نشوفوا هاد الحالة الأخرى اللي هي بي برون سي. هي الحالة اللي غادي نشوفوا الآن. كما تلاحظوا أنه في هذه الحالة هذه الحصان اختار الأبيض عوض يقوم بتيروك. فضل على أنه يأخذ هذا البيضق مادام أنه غير محمي، لأنه أخذ هذا البيضق. في هذا الخط هذا شفنا من قبل أنه في هذه الحالة ممكن يلعب بلا دام على هذا الشكل هذا، أو يلعب على هذا الشكل. إذن في هذه المقابلة لا دام لعبت على هذا الشكل، يعني هنا غادي تبادر لك الذهن ديالك بأنه هناك بيدق ديال جيتو جيلوي مطلوب والحصان مطلوب. إذن ما العمل؟ هل الرجوع بالحصان ثم يأخذ هذا البيدق ثم نقوم بهذه الطريقة؟ طبعا هذا خط مثلا ممكن توقع مثل هذا الخط هذا، لكن الأبيض رأى شيء آخر، ألا وهو دي كات. لاحظوا دي كات. كاين هناك فرق بين دي كات وكافاليي اف 3. يعني كاين فرق بين دي كات وكافاليي اف 3. إذن دي كات تفتح مجال للفيل للعب، أما حصان فهو يعني تراجع عن ليزيفيرتير، تراجع إلى الخلف ومضيعة للوقت الذي قام به في البداية، يعني وقت ضائع بدون فائدة. إذن هذا الخط ممكن يكون جيد بالنسبة للأبيض. إذن كات ديكات ديكات دام برون جدول. مرة أخرى نلاحظوا بأنه تشوفوا الأضام بأنه دخلت المعترك ديال الأبيض، يعني لا تور مهددة. في حالة ما تحرك لا تور بهذه الطريقة هناك بيدق آخر، أو هناك بيدق آخر بهذه الطريقة إيشيك. يعني في هذه الحالة لاحظوا. إذن هنا
الأبيض فكر على أنه مادام أن هناك تبادل بين البيدق فإنه جي F5 بيون F5 اللي خارج بالحصان مقابل البيدق جدوي، يعني ليس هناك أي فضل أو أي امتياز للأسود أو للأبيض. إذن رأى أنه الأبيض له امتياز عن الأسود في الوقت اللي يلعب بدام F3، يقوم بتهديده إرغامه على التعادل، لأنه ليس لديه أي خيار، لا هنا ولا هنا ولا هنا، لأن هناك الفيل ثم هنا في حصان ثم هنا في نظام، إرغامه على التبادل. إذن إرغامه على التبادل بهذه الطريقة، يعني دام برون F3 كافالير برون F3. نلاحظ مرة أخرى دائما الملاحظة وطرح السؤال في مقابلات الشطرنج، دائما طرح السؤال. الشطرنج هو عبارة عن أسئلة وأجوبة، أسئلة من الخصم والطرف الآخر أن يجيب عن أسئلة الخصم. السؤال الذي يطرح أنه هناك انتشار، هناك سيطرة على السنتر بالنسبة للأبيض والحصان، وهذه قاعدة معمول بها أنه لازم على اللاعب أن يسيطر على سنتر دو جو سنتر ديال الرقعة سكاكيرا، يعني هذا السنتر هذا تيتحكم فيه الأبيض الآن، في حين أن هناك تأخر في الانتشار للقطع السوداء مثلا على هذا الشكل، يعني هناك تأخر، وهذا التأخر ربما يؤثر على الأبيض في حالة ما إذا أرغم على ذلك. إذن عودة الحصان في كافالي F3 D6 هو فتح مجال للاعب طبعا لهذا الفيل، وبالخصوص إرغام هذا الحصان على العودة أو الصعود بالملك أو مجيء الحصان ثم إغلاق المجال. يعني هنا فتح هذا المجال، يعني يرغم الأبيض باللاعب، يرغم باللاعب بالفيل، مرغوم أو مهدد بأنه يجب أن يلعب بالفيل أولا قبل أن يلعب بالحصان في هذه النقطة. لماذا؟ لأن هذا الحصان سوف ينقل بهذه الطريقة، وإذا ما بقي الفيل هنا مثلا لعب مثلا شيئا ما بهذه الطريقة فإنه سيهدده ثم يلعب بهذه الطريقة. إذن حتى لا يكون هناك مضيعة للوقت سوف نرى قلنا D6 تور G1، تور G1. نلاحظ تور G1 الهدف منا هو حماية هذا المكان فقط، ونسي أنه لديه مسؤولية للركن، يعني يجب الانتشار أولا ثم ألعب بهذه الطريقة، يعني مرغوم أرغم قبل الأوان بالتحرك بلاتور عوض لعب بالفيل، انتشر بالفيل ثم يلعب بالحصان ويحمي الحصان بشكل إيجابي. ربما أرى أنه لا أدري. إذن
tour G1 G6. لماذا G6؟ التور مجيء التور للدفاع عن هذه الخانة، و G6 لخروج هذا الفيل للضغط على هذا المجال حتى لا يلعب بالحصان في هذه الناحية لحماية هذا الحصان. إنه مرغوم أنه يلعب بهذه الطريقة. إذا G6 faute dédouée. قلنا G6 faute dédouée. لاحظوا في dédouée. ربما يرغب في الضغط على هذا البيدق أو شيء من هذا القبيل. faute dédouée. cavalier F6. فوت C3. لاحظ فوت C3 كما قلنا سابقا أنه أصبح الضغط على هذا البيدق من طرف الحصان لازم منه حمايته بالحصان. فوت G7. هنا الأبيض قام بجرون روك أو روك أو خزنة أو تبييت بالعربي، تبييت بالعربية، روك بالإيطالية، جرون روك في حين الأسود اختار أنه يلعب بتي روك. إذن هنا سوف تبدأ المقابلة بتكتيك آخر، تحول إلى تكتيك آخر. الفو إفكات. فو إفكات هي لعبة ربما زايدة، ما عندهاش حتى شي دور، يعني ما عندهاش تأثير. مجيئة هنا واش الهدف ديالها الضغط على هذا البيدق مثلا، ربما تفكير. الأسود عنده هذا التفكير هذا، الأبيض عنده هذا التفكير هذا. إذن ربما لم يحسب لها جيدا بأن هناك حصان لن يترك الفيل أكثر من ثواني فقط. إذن فو إفكات كانت لعبة غير ليست مهمة، نقول ليست مهمة بالنسبة لهذه النقلة، حيث أنه قام بمضيعة للوقت فقط. أنه الحصان انتشر بشكل جيد، لأنه لا يمكن حماية هذا الفيل إلا بالحصان، لكن تضييع الحصان هكذا في الوقت الذي سيقوم بالعمل. إذن هناك مضيعة للوقت، إضاعة الوقت بالنسبة للفيل، إضاعة الوقت. كان من المفروض أنه يلعب بهذه الطريقة فقط، على الشكل يلعب بهذه الطريقة. هناك نقلة أكثر جيدة أكثر، هو أروى يلعب بالملك بهذه الطريقة. وأذكر أنه غالبا اللاعبين لا يفكرون في تحريك الملك إلا بعد ما يكون مهدد بالشيك أو لا شيك أو شيء. يعني الملك هو الآخر قطعة لها دور للعب أثناء تهيئ الهجوم أو الدفاع عن نفسه. إذن كان من المفروض أنه يلعب بروا بيئة لكانت أحسن من فو إفقط ربما. إذن وجود الملك في هذه الخانة سيصبح مهددا في هذا الخط، مهددا. إذن وجود الفيل، وجود هذا الحصان بهذا الشكل، العودة مرة أخرى سيصبح هذا الفيل، هذا الملك إذا لم يلعب بهذه الطريقة سوف يصبح مهددا في المستقبل من طرف قطاع السودان.
إذا حصان H5 feu E3 قلنا feu E3 F6. لماذا F6؟ إما أنه تكتيك ما خوفا من اللعب بهذه الطريقة، أو هناك أشياء أخرى، ربما وجود قلة نقلات بالنسبة للأبيض للعب. ربما عنده هذه النقلة، عنده يلعب بهذا الشكل، يعني لديه مجال للعب. الأسود هو الآخر لديه كان المفروض أن يلعب بهذه الطريقة. إذا أخذ ربما يأخذ بهذه الطريقة، يضغط على هذا البيدق ثم على هذا الحصان، يأخذ بهذه الطريقة بهذا الشكل إذا ما فكر في ذلك. إذن سوف نرى فيما بعد لماذا لم يقوم بهذه الطريقة. في حالة ما إذا دفع هنا فإنه سيقوم بالضغط على هذا الفيل بهذا الشكل، ثم العودة هنا، وبعدها يمكن أن نلعب بهذه الطريقة، ليس هناك أي مشكلة. نرى إذن سوف نرى ما الذي حدث. قلنا F6 كافالي قلنا F6 كافالي D2، كافالي D2 لحماية هذا البيدق، ثم ربما يريد التنقل بهذا لاتور للعب بهذا الشكل، ثم خوفا من إذا ما تحركت هذه القطعة ربما سيضغط على هذا الحصان بهذا الشكل ربما. إذن نرى لماذا تحرك الحصان هنا للدفاع عن هذا البيدق. ربما هذا التبادل المصالح، تبادل المواقع، ربما هذا الحصان يريد التنقل بهذا الشكل هذا، ثم هنا لإزاحة هذا الحصان بهذا الشكل، ثم يبقى هذا البيدق تحت حماية هذا الحصان. ربما هذه هي الخطة ديال الأبيض، أو الذهاب بهذا الشكل للضغط على هذا البيدق، ربما ساكريفيس هنا، ثم نقول ساكريفيس بهذا الشكل، ثم مجيء إلى تور بهذه الطريقة، ثم الفيل هنا. يعني هناك استراتيجيات بالنسبة لكل لاعب على حدة، نحن لا ندري. إذن وجود هذا الحصان هنا المراد منه هو إما تبادل أخذ تبادل، أو هنا ربط هذا البيدقين مع بعضهما حتى يكون لديهما قوة، عوض أن يصبح جزيرتان يصبح له جزيرة واحدة مجموعة كاملة. إذن كافالي دوي قلنا كافالي دي دوي، كافالي دي دوي هذا F5. لاحظوا F5 ثم لعب F5. لماذا؟ إذا سوف نرى F5 F3. الأبيض قام بخطأين متتاليين. الخطأ الأول كما قلنا هو مضيعة للوقت، يعني وعودة إلى
الخلف. ثم مرة أخرى لاحظوا البيدق قام بنقلتين متتاليتين لربح الوقت، الخصم. لاحظوا مرة أخرى هذا البيدق كان المفروض يكون هو قاعدة للدفاع عن الملك، قاعدة خلفية، فأصبح مهددا هو الآخر بهذه الطريقة. لماذا؟ لأن وجود هذا البيدق هنا كان يكون مدافع شرس ضد هذا البيدق. وجود هذا البيدق قادم سيكون شرس بالنسبة له في المستقبل. إذن ذهاب هذا البيدق بهذه الطريقة سيصبح هذا البيدق ليبر أو حر ضد هذا البيدق، ليس ضد اثنين. إذن هذا البيدق أصبح مهيئا للدفاع عن نفسهما مع بيدق واحد. إذن هذا هو الخطأ، هذا خطأ كبير جدا بالنسبة F3 في هذه اللحظة، لأن الآن الأبيض سيأخذ بهذه الطريقة، لا يفكر في ذلك. حتى وإن أراد الأبيض أخذ بهذه الطريقة على هذا الشكل، ربما يهدد بهذه المسألة. ثم هذا البيدق سيصبح مهدد. مثلا العودة أين هنا مثلا، ثم يصبح هذا الفيل وهذا البيدق. إذن عودة هنا على سبيل المثال، ثم مجيء هنا. إذن أشياء أخرى كثيرة جدا سوف نرى. ما الهدف من وجود هذا البيدق؟ قلنا هذا البيدق كان المفروض أنه يأخذ بهذه الطريقة ويكون أمور طبيعية، لأنه لا يمكن الأخذ بالبيدق لأنه لا تور مهددة هنا. إذن سيأخذ بالفيل وليس لدينا أي شيء، فالفيل وسط بيدقين محميين اثنين، فهنا ممكن نلعب بشكل مريح جدا، أرى ذلك. إذن هنا لاحظنا هذا الوضع. إذن قلنا اف برون، قلنا عفوا في بيدق هنا. إذن هذا البيدق اللي يتقدم بهذه الطريقة قلنا هو الخطأ الوحيد يمكن. إذن اف برون او كات، برون او كات. إذن لاحظوا الآن بيدق وتور ضد 4 قطع في هذا الجناح، زائد فيل آخر، لأنه 5 قطع الآن يصبحوا الضغط في هذا الجناح هذا، يعني زائد تور اللي حامية هذا الخط هذا. ربما في أي وقت ممكن تلعب بهذه الطريقة ويصبح هجوم من هذا الجانب. هذه هي الاستراتيجية التي يبحث عنها الأسود. إذن ديفياسيون، نقولوا حنايا ديفياسيون دي بيون عن جناح الملك، عن جناح الوزير أو الملكة إلى الجناح الآخر، ليفتح مجال لهذين البيدقين للتقدم لبروموسيون فيما بعد، أو هجوم بهذه الطريقة كما قلنا سابقا. لأنه ها هو لا زال الملك في هذا المكان، وأصبح هذا الفيل نسبيا أنه مهدد إزاحته من هذا المكان بأي طريقة من الطرق، عن طريق نتور أو عن طريق الحصان أو حتى التبادل إذا ما أراد التبادل بذلك.
إذا قلنا فو اش 3 فو اش 3. لاحظوا ليس هناك أي شيء، يعني ما كان، ليس هناك أي شيء هنا يطلبه. لو كانت لاتور نقول جاء طلب لاتور، أو لا حصان نقول جاء طلب حصان، لكن هو جاء هنا فقط ليكسب مجالات حيوية، مجالات حيوية، للسيطرة على مجال حيوي. هذا الفيل جاء ليسيطر على هذا المجال وهذا المجال وهذا المجال وهذا المجال وهذا المجال. هذا الفيل هذا جاء ليسيطر على مجال، وهو محاصرة البيضق. إذن هذه خطة جديدة جميلة جدا لهذا الفيل، لأن نقلة جميلة جدا، حتى أنه قام بشلل هذا لاتور، أنه لا يمكن الذهاب إلى هنا أو الذهاب إلى هنا أو الذهاب إلى هنا، حتى إذا ما ذهبت هنا فإنه سوف تطارد بهذه القطع. إذن هذا لاتور حتى إذا ما ذهبت هنا فإنه سوف تبقى تحت رحمة الفيل لمطاردة بهذه الطريقة. ثم هذا لاتور ليس مرغم أنها لا تأتي إلى هنا، لأنه هناك فيل ولاتور. إذن هذا الليتور معا مكان واحد للتنقل، وهو هذا المكان، أو تلعب بهذه المكان، يعني قام بشلل، شلل موضعي للقطاع داخل الخط الذين دوي 7 الخط الثاني، لأنه هذا الخط هذا هو الخط الثاني للدفاع عن الملك. إذن وجود هذا الفيل سوف يشكل خطر على الخصم. كفالي دوي، لاحظوا كما قلنا سالفا أنه ربما تبادل المواقع كما قلنا. الآن جاء الحصان لأنه يريد الهدف منه هو إزالة هذا الفيل، ربما بهذه الطريقة، لكن لا زال هناك لاتور. إذن ربما هناك ضغوطات على الأبيض. تور A8. نجي لاتور مرة أخرى كما قلنا سابقا، الضغط على هذا البيضق حتى يشل هذا الحصان، الضغط على هذا البيضق ليشلل هذا الحصان حتى لا يمكن الضغط على هذا البيضق من هذه الناحية. إذن كيف سيحمي هذا البيضق؟ لديه مجال فقط واحد، هو الدفاع بهذه الطريقة، يضغط على لحماية هذا البيضق وحصان جدرو. هنا وجود الحصان، هذا الحصان ذهب لحماية هذا البيضق، ثم هذا الحصان جاء ليضغط على هذا الفيل. كفالي جيكات. إذن هنا هذا الفيل أصبح مهددا. لماذا؟ لأنه هذا المكان ليس لديه هذا المكان، ثم هذا مهدد بهذه الطريقة، هنا سوف يهدد بهذه الطريقة، وإذا ما عاد هنا ثم سيضغط بهذه المسألة على البيضق بG5، ثم هذا الفيل أصبح محاصرا هنا وسوف يؤخذ بطريقة سهلة. إذن عدم مغامرة بالذهاب بالفيل هنا ليصبح مهددا بهذه الطريقة دائما. لاحظوا جيدا أنه إذن هناك حالتين كما قلنا، هذا لتور لكنها مشللة، فربما تلعب بهذه الطريقة أو هذه تلعب بهذه الطريقة. إذن ربما تلعب بالدي E4 لأنها هي القريبة إلى البيضق الفيل. كافالي يأخذ. لماذا يأخذ؟ هذا مجال دائما
هناك مجال كافاليي برون تور برون أو تروا. سابقا قلنا بأنه هذا المجال هو لهذا الفيل، فالفيل أصبح نشطا بعد إزالة الفيل الأسود الذي كان بهذه الخانة. نعود كما قلنا سابقا لأنه هذا الروا هو الآخر أصبح مهددا كما قلنا سابقا. لماذا لا يلعب بالملك بهذه الطريقة حتى يصبح المجال بهذا الشكل؟ إذن لاحظوا الخطأ ديال الملك، وجود هذا الملك هنا كما تحدثنا في السابق، أنه الآن جاء دور للتحدث عن هذا الخطأ. لاحظتوا جدا. إذن تور طبيعي أنها سوف تأتي لحماية هذا الفيل. لماذا؟ لأنه إذا ما جاءت هنا مباشرة سوف تأتي هذا التور هنا للضغط على هذا الحصان، ثم يأتي هذا الحصان لحماية إلى آخره. هناك أشياء كثيرة سوف لن نستبق الأحداث. إذن تور في هذه الناحية، عفوا هنا لا تور مطلوبة بالفيل أرسيس، تور أدوي، تور أدوي. إذن هنا تور أدوي لا تسمح بلا تور مجيء إلى هذا المكان. إذن دور الفيل الذي جاء هنا لمحاصرة هذا البيدق هو هذه. إذن لو لم يأتي هذا لو لم يأتي هذا الفيل إلى هنا لكان هذا البيدق من قبل هنا، ثم يأخذ بهذه ثم يقوم بهذه المسائل. هذا الفو ربما يستبعد، وهذا الفيل لن يأتي إلى هنا ما دامت هذا التور في هذا الخط. إذن وجود هذا البيدق عرقل لعب ديال التور، وأعطى نشاط لهذا الفيل وهذا الفيل. إذن وجود الفيل كويجيكات تور او ان، يعني طبيعي أنه لا يمكن الذهاب إلى هنا، فالمجال أو هنا، إما هنا أو هنا. إذن كان مفروض أنه يلعب هنا حتى لا تنزل هذا التور بهذه الطريقة. لو لعب هنا لا نزلت التور بهذه الطريقة ثم يضغط على هذا الحصان. إذن جاء هنا، نفترض أنه جاء بهذه الطريقة، نفترض أنه لعب بتور جي دوي، سيقوم بفو اف 3. لماذا؟ لأنه هذا الحصان مكلوي كما سبق الذكر من قبل، لأنه لو كان الروا بهذا الشكل لكان هذا الحصان أخذ أو من قبل أخذه بتور، ولن يكون هذا مشكل. الآن بينين يعني كلوي، يعني كلوي كما تنقولوا. إذا هنا في هذه الحالة سوف يلعب بهذه الطريقة هنا، ثم في الآخر سوف يضغط على لاتور بهذا الشكل. إذا ما أخذ سوف تأخذ لاتور بهذه الطريقة، وهذه مطلوبة، وهذا البيض مطلوب، وهذا البيض مطلوب، وهذا البيض سوف يطلب فيما بعد. إذا هنا لهذا السبب أنه عندما
لهذا السبب عندما طلبت لاتور بهذه الطريقة جاءت مباشرة إلى هذا المكان. نعود مرة أخرى لأن هناك خطأ. قلنا هذا الشكل. جاءت لاتور عندما طلبت لاتور جاءت لاتور بهذه الطريقة، ثم طلبت بهذا الشكل، ثم جاءت هنا ثم لاتور مرة أخرى تأتي هنا للضغط على هذا الحصان، ثم جاء الفيل، هذا الفيل الحصان F1 لحماية هذا الحصان، ثم لاتور ضرب هذا الفيل. إذا هنا الفيل يجب إزاحة أحد هذين الحصانين، إما أن يأخذ وإما أن يبعد هذا الفيل، أن يبعد هذا الفيل بالطبع لأنه مهدد. إذا هناك طريقتين لإبعاد أحد هذين الحصانين، إذا إما بهذا الفيل إما بهذه الطريقة، أو في حالة ما لعب بهذه الطريقة فإنه سوف يلعب على هذا الشكل، وهنا ربما نتحدث عن التعادل بين اللاعبين. أما الطريقة الثانية اللي هي نقلة جميلة جدا، هو هذه النقلة هذه. هنا ممكن نتحدث على هزيمة ديال الأبيض في هذه المقابلة. لماذا؟ لأنه هنا لا يمكن أخذ بلاتور. لماذا؟ لأنه يأخذ بهذه الطريقة. في حالة ما جاء هنا على سبيل المثال، فإنه إذا ما أراد فإنه يأخذ بهذه، ثم يبقى مهدد وهذا البيضاء مهدد. إذا سوف نرى ما الذي حدث عندما جاء هنا، أو في حالة ما أنه ليس هناك أي خطر. إذا ما عاد الحصان هنا للضغط على هذا الفيل من أجل أخذ بلاتور أو بالحصان، فإنه سوف يقوم بهذه الطريقة. لاحظوا الآن كيف سوف يعالج، كيف سيحمي هذا البيضاء. إذا ربما نقول أنه سيأتي هذه النقلة كذلك، وفي هذه الحالة سوف يأخذ بهذا البيضاء، لأنه سيأخذ ثم يأخذ ولا يمكن أخذ. لماذا؟ لأن هناك بنين مرة أخرى. ثم إذا ما لعب أي نقلة مثلا الدفاع عن هذا البيضاء، ثم يقوم بهذا الشكل للضغط على هذا الحصان، وبذلك تكون هذه المقابلة انتهت لصالح الأسود. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في مقابلة أخرى. وما تنسوش أنكم تضغطوا على زر الاشتراك وسبسكرايب.